عائشہ صدیقہ فرمائی کہ ان من نعم الله بعض نعمتنا فما ناري النبي الاسلام توفي في بيتي وفي يوم تقول رد دې نوبت روزم ابو ټیمه وبين سحري ونحري نحري زماد السليد السر او زماد مريق ميانسكي وان الله جمع بين ريقي وريقي عند موتي الله اكبر داخل مع عبد الرحمن ديرور لكن مسواك وما تكيا وكل النبي الاسلام فرأيته ينظر إليه أو فيش بأنه يحب السواك فقلت آخذه لك فصار مبارك إشارة بك نعم فناولت ذا مسواك من عواغش فاشتد عليه بسخف لمده وقلت ألينه لك فأشار برأسي النعم فلينته فأمره فخلك خوما وبين يديه ركوة وعلبة يشك في عمر فيها ماء إذا ركبه لفعوا البخل ولوحه وجعل يغسل يديه في الماء فيمسح بهما وجهه ويقول لا إله إلا الله إن للموت سكرات ولذا مرض موت خان نور موت بان شغلني في الشريف ثم نصب يده ويقول يعرف الرفيق الأعلى حتى خبزه مالت يده وبل ذلك راضي كذا مسواك بأجي أغا خلي مبارك نوي ثم ذا لك هو فالبس إشارة ومما كان الإجماع ولا نجد سليمان وبلا معهد أن شاء الله والأمن أبي عائشة رضي الله عنها وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أنا يريد يوم عاشر صراحة تمنى نكو تطوس نكو إشارة وتقطع وتقبل نوبت وتاتا معلوم دي بيام تطوس كي بيبياني فيش فأجنا لك وزواج ويكون حيث كم دي الإخوة بیت عائشہ یو خو صدیقه ده ابو بکر بو بل د دې کوټې نه دروازه جمعه دوا جمعه ته نږدې و او حب اختیاري مو سره لري حتى ما عندها قال فما في اليوم الذي كانت يدور علي فيه في بيتي وقبضه الله وان راسه لبين نحري وسحري وقال طريقي وصوب المسواك ثم قال دخل عبد الرحمن وبكر بيان في دار مخالفه الطريق وما هو سواك يستن به فنظر إليه رسول الله فقلت له آتني هذا السواك يا عبد الرحمن آتاني فقدمت فقل بما ثم ذقت خذوا شوفه فأتيته رسول الله صلى الله عليه وسلم واستنى به ومستند لا صدري شابته دومره خیال ده چې ما په دمه چې لاس مې د رسول الله مبارک استعماله ها یو ستان دا ویل یو لرګي ورته وو مسواک ها ونفسها امي بنز نفس بنزلو توي فدفعتها اليه يعني نفس كشتولو توي يسالتي لا سندلو تموي کنه او مسند فدفعتها اليه فاستنى بها كعسر ما كان مستنا ثم ناولنيها فسقطت يده وسقطت من يده فجمع الله بين ريقي ولي في آخر يوم من الدنيا أو أول يوم الآخرتنا شابتي دا أصل كي أبو بكر الصديق فدغ ورد نبي سانتيفو ديني ورد مخي نو النبي سانتي تفوسو بساوتا بسفنجري وخيم وإذا سنح كذا يو بي التوا نو التلا فدغ ورد أبو بكر نو أن أبا بكر أقبل أو سهر كي زتير وطن سهر منصف أبو بكر كذلك داغين فست لذي أقبل على فرس فأفرغ من مسكنه بالصنع أو بإجازة له التديو ببي وحبيبة بنت خارجة أغيلة له حتى نزل ودخل المسجد فلم يكلم الناس حتى دخل على عائشة وسيب اللوي هي فترة صحابه حضرت عثمان رضي الله عنه جبه كار فريق الدنجيش خبرين شو دوا حضرت علي بيهوش فريق حضرت عمر دماغ كار فريق ابو تورواغي كفا منبر كده كيناس بكچانا میں وورد النبي عليه السلام وفات تدي پورا تسوا النمري اغتل دي الله ملاقات لا لکه څنګه موسی عليه السلام پوری تورتا الله ملاقات کړل دغه د الله ملاقات ته تللی او لسی او چې چا ویلي چې هغه مړ دی نو په ما په دې پوره به سر وایي چې هغه نشو کولی او صحابه جړل
دغه حضرت ابوبکر ته کول رسول الله جواب بس خلک پرې خودل او نیخ په کوټه ورته شو. أن عائشة أخبرته أن أبا بكر أقبل على فرس من مسكنه للسنة حتى نزل فدخل المسجد فلم يكلم الناس خلف سيره قبل حتى دخل على عائشة فتيمم نقول بريح وضقت وكان النبي عليه السلام وهو مغشي بثوب حبرة تخامتا حبرة مالك تخامتا سادر بفروت بارك فتو فكشف عن وجهه نمك مبارك ولا سادر لريك ثم أكب عليه بورقريوة فقبله نقول أبو بكر عليه السلام وبكى وجلس ثم قال بأبي أنت وأمي مور فلان بن قربانهم والله لا يسمع الله عليك موتتين أما الموتة الأولى فتا باندې فرضو فقد متها تمر شفاء مر سرا به مرق بنرا دي اخيري بحياتي. قال زوري وحدثني ابو سلمة عن عبد الله بن عباس ابا بكر خرج وعمر يكلم الناس ودي كنور روايه انتهى بأبي أنت صرت حيا وميتا صرت حيا وميتا يا خليلا يا صفيا يا خليلا يا صفيا صرت حيا وميتا. قال زوري وحدثني أبو سلمة عن عبد الله بن عباس أن أبا بكر خرج وعمر يكلم الناس فقال اجلس يا عمر فأبى عمر أن يجلس فأقبل الناس إليه أبو بكر متوجه وتركوا عمر. فقال أبو بكر أما بعد من كان منكم يعبد محمدا صلى الله عليه وسلم فإن محمدا صلى الله عليه وسلم قد مات ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت. قال الله عز وجل وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مت أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وقال والله ابن عباس وإذا يسمح كتحابو تمعلوم خيرو تبذيه بطر سيرتو لكأن ويواك خلق لم يعلموا دعوة عرو فتنا وشاء الله دعيت نازل كله حتى تلاها أبو بكر فتلقى عنه الزكاة دعيت أبو بكر نخلق كله فما أسمى وما نورد يوم بشرنا إلى الناس إلا يتلوها بطولة تلاوة شوروك. فأخبرني سيد المسيب أن عمر قال سمر مهيب إنسان أو حالة سيقول أن عمر قال والله ما هو نوشان مگر داو كان سمعت أبا بكر تلاها أبو بكر داو لستو نبعقرت ملكم هلاك الزخمي شو يعني هلاك شو ما هو ذات طول قتل الملاقات هذا خبرهما حتى ما تقلني رجلايا ونشو مجدول قوم كار بريخا قوم ينشو مجدول رجلايا مور وحتى أهويت إلى الأرض مكتا وغرب حين سمعت وتلاها أن النبي صلى الله عليه وسلم مات. ومن قال حدثني عبد الله بن ابي شيبه قال حدثنا علي بن سعيد بن عبد الله عن موسى بن عائشه وابراهيم وعبد عبد الله بن عمر عن عائشه وابن عباس رضي الله عنهما ان قبل النبي صلى الله عليه وسلم قبل النبي صلى الله عليه وسلم. ومن قال حدثني علي قال حدثنا يحيى وقال عائشه ولدنا في ولده فجعل يشير دار المرتبة ممكن ذات مريض دارو دي خو ملکا شاوس هغه وخت کې ورسره ده مطلب دا چې تاسو مال تکلیف راکا سينه لري الله تعالی درنه دا معاملہ عفو شي عفو به کړی او خلاص رسول الله برکت حیثیت يو ذاتي يوم من حيث أنه رسول شابه رواه ابن زياد عن شعبي عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم وفي حدثنا عبد الله بن محمد قال أخبرنا إسماعيل بن عبد الله عن الأسد أن النبي صلى الله عليه وسلم أوصى إلى علي عند خلافته فقال من قال شهوي لقد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وإني لمسندته إلى صدري فدعت التسلي فانقنت العزيم ما يفتح ماذا وقوين بين الشوما jadi marge pui na shuk bimari sa khabar kule kya mo usaila ali
أوصى؟ فقال لا. قلت كيف كتب على الناس الوصية أمروا؟ قال أوصى بكتاب الله. فرسول الله مبارك كم وصية فرض ولا كتاب الله ده إيسان يكره أو بخلق كم فرض دي بفجاه حقوق وغيرها بعض الفرض شابه دي. واصلة وأرض جعلها للسبيل صدقة ولتبريتين جي. عن ثابت عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنه قال لما سقل النبي صلى الله عليه وسلم عليه تغشاه بأسوة بركة فقالت فاطمة وكرب أباه فقال لها ليس على أبيك كرب الفاطمة. لما مات قالت فاطمة يا أبتا أجاب رب الدعاء يا رب إجابة يا رب يا أبتا من رسول جنة الفردوس مأوى يا أبتا إلى جبريل ننعى جبريل تنمى الخبر دوست خلق خبره ولما دفن قالت فاطمة يا أنس أطلبت أن تصبوا لوم خشالة شو حتى تصور ولكل الناس بالسخارة باب آخر من تكلم النبي صلى الله عليه وسلم البزيد باب آخر ما تكلم النبي صلى الله عليه وسلم وفيما عن أبي بكر محمد قال أحنا عبد الله قال يوسف على ذكر أحمد سعيد بن مسيب في ذلك عن العلم عن عائشة رضي الله عنها وقال قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول وسألون أن لم يكن النبي حتى يرى من الجنة ثم يخيل الأمانة الذي ورأسه على أمر وجه عليه ثم أحاط وأشرف وكر إلى أمر الذي ثم قال اللهم بارك لنا فقل إنما يختار وعرف أنه حديث الذي كان هذا حديث مصداق جي قال وكان تعالى اللهم بارك لنا ووفاة النبي صلى الله عليه وسلم وبما حسنا وعن ما حسنا لما كان بسنة عاشر ومن أوقات النبي وكان النبي صلى الله عليه وسلم أو ذيك كسر ذريك على حذف كل جاء فترة توحيد ذريك عليه بيستي يدرى من القرآن وبالمدينة عاشر وبما حسنا عبد الله بن يوسف قال حسنا لي وكان عبد الشهاد أول من بلد عاشر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن الثالث الذين قال الشهاد وابن سعيد وسيد من ثوب باب وبما حسنا من قبيلة قال حسنا سفيان على العاشر وبما حسنا عاشر رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم ظاهر مرهونة ويهودي وديت الصعود أخلت خلاص ضرب النبي صلى الله عليه وسلم صعد الرجل بما في سبيل كثير وبما حتى وعد من الصحابه وما عن الزبير بن سليمان على حتى مسلم عن ذلك النبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم صعد المقابل فقال النبي صلى الله عليه وسلم ان يكون في وسعه فانه حق الناس اليه وبما أخيري وأخيري ليجلب شابس أو بلاري لا يبدأ إمارته محبوب دخل ومات أو لو استعمل أمنا بس أحب الناس إلي بعد الرجيع دعسنا بعيد عبد الرحمن متى هاجرت قال فخرجنا روة اليمن مهاجرين
فقدمنا چې جحفې ته رسېدو یو قافله راغله راکب ما وی الخبر هات الخبر فقال دفن النبي صلى الله عليه وسلم منذ 5 15 ورځې تېرې چې مدفن قلت سمعت بلال القدر شيء قال أخبرني بلال مؤذن النبي صلى الله عليه وسلم في سبعة العشر الأواخر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم كتاب خاتمة دا كتاب المغازي وذكر غزوات وذكر أخيرا كيف يشابه باب كان النبي صلى الله عليه وسلم به قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق قال رسول الله صلى الله عليه وسلم او د بولته په شرکت غزوات سو نورلس اصل کې ما ویلو چې ویشتو دا علم دی او یا بعض غزوات په یو سفر کې ګڼ دي یو حساب کړی دي شابه او یې قال حدثنا عبد الله بن رجاء قال حدثنا إسرائيل عن أبي إسحاق قال حدثنا دو سره شرکت په پیندل لسو کې کړی او په د سوالو کې مخکې خو د برا رضی الله عنه مخالف روایت راغلی نو بعضی دو په یو سفر کې نه یو حساب کیږي وبه قال حدثنا عمرو بن حاتم قال حدثنا عمرو بن محمد بن حامد بن هلال قال حدثنا مالك بن سليمان عن ابي هريره عن علي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم د شپارسو کې شرکت او بس غزا کې عموما قتال لاشي مړی پکې کېږي بس دغه سره خاتمه د کتاب ته اشاره بس صلی الله تعالی علیه وسلم شجره اجود الناس وسقي د خلقو په دې پوه شو بیا وضاحت چې اجود الناس خدا معنا شو په دې بل پوه نه شو شجر من شجر په دې پوه نه شو دا کوم دی مدني زندگی بیان شو مثلا جهادونه اخر مکی زندگی په موږ ته بیان نه بدا په صرف اسفار دي اسفار خلوص شوی زیاد تا نبی کریم صلی الله علیه وسلم خارج سفر پر ذکر سے مختصر ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا الله نمغفر امين السلام تعالى نصيب الله رسول الله مبارك معية نصيب الله نعيد حوضك وصلهم نصيب الله نعيد معيتكم جنة داخل النصيب الله لا دين اسلام ذو حيا وموجودا نصيب لا د فتنو د دنیا او د آخرت عذابونو نه مساعده خاتمون بالایمان مریضان له شفاء او رضوان د خلق اخلاص د فتنو افات بلیات مخلوق بشر امور واحزان و نفهم و امن مدارس کامیاب ملک وطن حفاظت زمونږ حفاظت برحمتك يا ارحم الراحمين